شغليش هذا بهالليل؟ شغله ساعة ساعتين، حسابات اكملهن وارجع. ومن يقول ما رايح ويا بنات؟ بشهر العسل اروح ويا بنات؟ لعد ورا 5 سنين شو اسوي؟ شمرج بالنهر؟ ها، يعني ناوي تسويها ورا 5 سنين؟ حبيبي، يعني الله رزقني بهذا الجمال، ليش اباوع على غيره برايك؟ ماشي، روح كمل شغلك وتعال حتى نحل موضوع الاكل مال امك، لان اذا يبقى هيجي بدون لا طعم ولا دهن، انا يوميا راح اوصل للمطعم. لا، ليش توصيني من المطعم وتتعبين حبيبتي؟ ناخذ فراشنا ونروح نبات بالمطاعم، وهني نجيهم خميس وجمعه. تستهزأ حضرتك مو؟ لان اقول لك اكل امك ما يعجبني. صابرين، تعلمي بشرفك، يعني شو اسوي؟ اقعد اطبخ لك هسه؟ بيت تاجر وتاجر، لك عبالي اكلكم كله قوزي ومفلطح ومشويات. حبيبتي، اكلنا صح، نخاف عليك. اقول شلون لميتوها؟ من البخل، اذا تاكلون كله شجر وقرنابيط شلون ما تصيرون تجار؟ بخل وفقر.